troisième chapitre, la gestion prévisionnelle de l'emploi. قلت لكم ديك المرة في لا سيونس تاع افون ايير واقيلا ولا ايير قلت لكم حداهم هاد القضية هادي. شحال هادي كانت عندنا جي بي او مي دابا ولات عندنا جي بي او سي. دونك لا جيستيون prévisionnelle de l'emploi, employé E, ou C, les compétences. Donc, qui dit gestion? Donc, on doit gérer quelque chose dans notre entreprise. Déjà, de la gestion, le troisième chapitre, là où il y a un chapitre de la gestion des ressources humaines. Donc, grosso modo, on parle de quoi? De la gestion des ressources humaines. Mais maintenant, on va faire une petite prévision qui concerne l'emploi et les compétences. Donc, la gestion prévisionnelle. Et le problème, on doit gérer la situation. Donc, la logique fait. Donc, gestion prévisionnelle de l'emploi et compétences. Donc, خذ حداك شي ورقه ولا دو وحطات الحويجات كتب بعدا في الورقه جي بي او سي. يعني اول شي غيحطوا كما كنقولوا كوم نوت هي جي بي او سي. C'est-à-dire quoi la GPEC? قلنا gestion prévisionnelle de l'emploi et compétences. Donc E ou C اللي بقاونا في الاخر تاع جي بي تاع هذيك الجي بي او سي. E ou C هما شنو كيعنيو؟ E هي emploi و C هي compétences. غيكون عندنا des problèmes qui concernent l'emploi et des problèmes qui concernent les compétences. عندنا جوج ديال المشاكل. يعني غادي نلقاو جوج ديال الحوايج في لي زومبلوا وجوج ديال الحوايج في الكومبيتونس. دونك هنا غادي نمشي معكم دقه دقه علينا. اول حاجه غادي ديروا قلت لكم خذوا ورقه وستيلو كتب معايا كوم تيغي. اول حاجه غادي تكتب معايا هي جي بي او سي. بغيتي تحط قدام هاد لابريفياسيون غادي تكتب كل حرف اش ماشي يعني كتبها من الاحسن، ما بغيتيش ماشي مشكل. دونك قلنا لا جيستيون بريفيزيونيل دو لومبلوا اي كومبيتونس. زيدوا ديك السيلار ديالكم. دونك جو كونتينيو. دونك هاد لا جي بي او سي فيها كيما كنقولوا دو بارتي. Une partie qui concerne l'emploi et une autre partie qui concerne les compétences. دونك تهبطوا لا لين في ديك الورقه حتى ترجعوا كاع اللايف. اذا بغيتوش تكتبوا دابا ترجعوا راه غنخلي هادشي اونغيستري. غادي تكتبوا معايا امبلوا ياك ودير دو بوين. وكاين عندنا دو بروبليم اللي غادي نلقاهم في هاد لومبلوا هادو. دونك غتكتب امبلوا وتخرج فلاش قدام هذيك امبلوا ونشوفوا شنو هما لي دو بروبليم اللي غادي نلقاو في لومبلوا. اول بروبليم يكون عندنا هو السور افيكتيف. عقلوا معايا مزيان هذا الشيء هذا. يكون عندنا السور افيكتيف. يعني كتبتو معايا امبلوا خرجتو من البروميير فلاش اش كتبوا السور افيكتيف. دوزيام فلاش اللي هي سو افيكتيف. دونك عندنا السور افيكتيف وعندنا سو افيكتيف. دونك هاد لي دو شوز هما دو بروبليم. بعدا صادير كوا السور افيكتيف؟ السور افيكتيف واحد المشكل بعدا كيتوش البارتي ديال لومبلو في لونتربريز. يعني هنا اش غادي نلقاو عندنا العدد ديال الخدامه اكثر من اللي باغيين. دونك اش غادي نقولوا نسميو السور افيكتيف. وبالنسبه للسوز افيكتيف اللي هو عندنا العدد ديال الخدامه ديالنا قل من داك الشيء اللي خاصنا. مثلا عندنا واحد البرودوي خصونا ليه 10 ديال لي سالاري. يعني الا كان عندنا السور افيكتيف شحال غنلقاو عندنا من سالاري؟ غنلقاو عندنا 12 13 14. غنلقاو اكثر من داك لي دي سالاري اللي خاصيننا. دونك الا كان عندنا اكثر من العدد دونك عندنا السور افيكتيف. الا كان عندنا العدد ديالهم قل من داكشي العدد اللي باغيين، مثلا حنا خاصينا 10 وحنا يلاه عندنا 5 في لونتربريز. ديزولي حنا عندنا مثلا 5 دون لونتربريز. دونك الا دوك لي 5 اش غادي تسماو سوز افيكتيف. دابا اش غيبقى خاصنا؟ الا كان عندنا السور افيكتيف هذا البروميير بروبليم شنو هي لا سوليسيون ديالو، ولا كان عندنا السوز افيكتيف شنو هي السوليسيون ديالو. دونك قدام هذيك السور افيكتيف غديروا اونتر بارونتيز يعني خاصنا لا سوليسيون ديالها. دو بريفيرونس كتبوها بان اوتر كولور باش تعرفوا ان سوليسيون. دونك لا سوليسيون تاع السور افيكتيف اللي هي كنسميو حنايا ليسونسيومون. كان عندك بنادم كثير اش غادي دير؟ غتجري عليه. متفقين؟ اش غادي دير ليه؟ ليسونسيومون. دونك عندنا الكات الثاني اللي هو السوز افيكتيف يعني الدوزيام فلاش. في الدوزيام فلاش كتبتي السوز افيكتيف اونتر بارونتيز عاوتاني حدا بان اوتر كولور. اشنو غادي تكتب؟ غتكتب ليا الريكروتمون. دونك الريكروتمون هي تخدم الناس، ليسونسيومون هي تجري عليهم،
الريكروتمون هي تخدمهم. دابا انت عندك سور افيكتيف، عندك مثلا 14 خدام وانت خاصك غير 10. شحال كيمثل لك السور افيكتيف؟ كيمثل لك 4 ديال الخدامه اللي زايدين. هذوك 4 الخدامه اش غدير لهم؟ ليسونسيومون، يعني غادي تجري عليهم. الا كان عندك باغ اكزومبل خاصك انت 10 وانت يلاه عندك 5 الخدامه في لونتربريز، شحال غيخصك من خدام؟ خاصك 5. دونك عندك سوز افيكتيف ديال 5 سالاري. دونك غادي تجي تخدم، tu vas faire avec le recrutement. Donc tu vas recruter d'autres salariés باش يخدموا عندك في لونتربريز. شحال هاد d'autres salariés؟ شحال العدد ديالهم؟ هما 5. دونك في الكا ديال سور افيكتيف كنديروا ليسونسيومون، في الكا ديال سوز افيكتيف كنديروا ريكروتمون. دابا كما كتبتو في الاول امبلوا، غتهبطوا عاوتاني تحت لا لين وتكتبوا كومبيتونس. دونك في كومبيتونس غنخرج منها جوج ديال لي فلاش. الفلاش الاولى غنكتبوا فيها سور كاليفيكاسيون، والفلاش الثانيه سو كاليفيكاسيون. دونك قلنا غادي نكتبوا دابا كومبيتونس ونديروا الفلاش الاولى غنكتبوا فيها سور كاليفيكاسيون، الفلاش الثانيه سو كاليفيكاسيون. هادو هما دو بروبليم. هاد لي دو بروبليم عندهم علاقه باش بالكومبيتونس. دابا ملي كتكون عندنا السور كاليفيكاسيون، بعدا صافي كوا لا سور كاليفيكاسيون؟ لا سور كاليفيكاسيون هي غادي نلقاو واحد عنده باغ اكزومبل ماستر ولا عنده دكتوراه وخدام اجون دو سيكوريتي. كنطيحوش من الفالور تاع لاجون دو سيكوريتي، مي كنعطيو اكزومبل لي بيان ديتيرميني. يعني الا بغينا نشوفو كيما كنقولوا هاد ليكزومبل هذا، غنلقاو ان واحد عنده دكتوراه وخدام اجون دو سيكوريتي. دونك هذا راه بروبليم. دونك واش عنده في ديك اللحظه؟ عنده سور كاليفيكاسيون، داكشي اللي قاري ولي كاليتي اللي عنده لي كومبيتونس ديالو كبر من لو بوست اوكوبي، كبر من لو بوست اللي خدام فيه. دونك اش خاصنا نديرو لهداك السيد؟ خاصنا نحاولوا نديرو ليه واحد لا بروموسيون، يعني كما كنقولوا نديرو ليه واحد الترقيه. يعني كان هو كما كنقولوا خدام في واحد لو نيفو با، خاصنا نطلعوه النيفو اديكوا لهدوك لي كومبيتونس ديالو. دونك entre parenthèses la solution اللي عندنا تاع السوركاليفيكاسيون اللي هي لا بروموسيون. دونك خاصنا نشدو داك السالاري ديالنا نديرو ليه اون بروموسيون. دابا عندنا لا سوكاليفيكاسيون. دابا ملي كندويو على هاد لا سوكاليفيكاسيون شنو نلقاو؟ كنلقاو هذا هو الكال عندنا في المغرب بزاف. كتلقى واحد شاد واحد لو بوست alors que le niveau du candidat ou bien le niveau de ce salarié كتلقاه ما عنده علاقه بهذاك لو بوست اوكوبي. كتلقاه هو الكومبيتونس ديالو قل بزاف من لو بوست اوكوبي. سكي في لا ميور سوليوشن هنايا هي لا فورماسيون. خاصنا نديرو ليه اون فورماسيون، يعني نقريوه باش نرجعو النيفو ديالو اديكوا لو بوست اوكوبي، داك لو بوست اللي شاد. دونك اونتر بارونتيز سو كاليفيكاسيون غادي نكتبو لا فورماسيون. دونك دابا عندنا اول حاجه عندنا لومبلوا. شنو هما المشاكل اللي كيكونوا عندنا في لومبلوا؟ عندنا السور افيكتيف سوز افيكتيف. لا سوليسيون تاع السور افيكتيف شنو كانت عندنا ليسونسيومون، ولا سوليسيون تاع السوز افيكتيف كانت عندنا الريكروتمون. مشينا من بعد الكومبيتونس، كان عندنا فيه حتى هو دو بروبليم. البروبليم اللي في الكومبيتونس الاولاني كانت عندنا لا سور كاليفيكاسيون، والدوزيام بروبليم لا سور كاليفيكاسيون. يعني الا بغينا نحيدو داك البروبليم تاع السور كاليفيكاسيون شنو نديرو داك الشخص؟ كنديرو ليه اون بروموسيون. وبالنسبه لا سو كاليفيكاسيون شنو غنديرو ليه؟ غنديرو ليه فورماسيون باش نرجعوه قابل انه يخدم في داك لو بوست. قولوا لي بعدا حتى هنا واش فهمتوا اللوجيك تاع هاد لابارتي هادي؟ اذا كانت لوجيك مزيانه صيفطوا شي كور، ما كانتش قولوا راه ما فهمناش.